بسم الله الرحمن الرحيم. تكلمنا بالفيديو السابق عن الكحة. طبعا الكحة هي عرض وليست مرض بحد ذاتها. طبعا السعال هي من أكثر الحالات التي أنت بتواجهها في الصيدلية. بعد ذلك انتقلنا إلى definition of cough أي تعريف الكحة، وقلنا أنها عبارة عن respiratory defense mechanism، وهي وسيلة دفاع من الجسم لإخراج أي جسم غريب دخله أو إفرازات تكون ملوثة بالبكتيريا أو أي جسم غريب. وشبهنا السعال على أنه عامل نظافة الذي بيعمل في الريسبيراتوري تراك، ويعمل على تنظيفه من أي فور بديء، يعمل على تنظيفه من أي أجسام غريبة قد تدخل له. بعد ذلك انتقلنا إلى types of cough أنواع الكحة، وقلنا هناك dry cough أي كحة جافة، و wet cough كحة مع بلغم، وحددنا وتكلمنا على كل علاج وسنتكلم أكثر في هذا الفيديو. بعد ذلك انتقلنا إلى way of treatments أي الطريقة العلاجية، ونقصد بالطريقة العلاجية قد تكون يا أما فارماكولوجي أو نان فارماكولوجي. نقصد بالفارماكولوجي أي باستخدام الأدوية، ونقصد بالنان فارماكولوجي أي بالأشياء التي لا نحتاج أن نستخدم فيها أدوية، وتكون عبارة عن نصائح أنت بتقدمها للمريض. مثلا قد تنصحه أنه يبتعد عن الأشياء التي تسبب له حساسية، أو الابتعاد عن التدخين وأشياء كهذا بدون استخدام أي دواء. بشكل تفصيلي، أولا في علاج الكحة أنت لازم تعمل في بالك شيئين مهمين. الأول هو العمر، والثاني هو نوع الكحة. بالنسبة للعمر مثلا قد يكون رضيع عمره تحت السنتين، طفل من سنتين ل 12 سنة، أو قد يكون كبير في السن يعني 12 سنة وما فوق. نوع الكحة اللي قد تكون ببلغم، كحة بدون بلغم. طيب لو أنت في الصيدلية وقالك شخص كبير في السن وعنده كحة جافة، طبعا بنصرف له أشربة مثل النوتيسول والكوديلار. هؤلاء المادة الفعالة الديكستروميثورفان، احنا عارفين سابقا انه الديكستروميثورفان من اشهر الادوية اللي بتشتغل كاف سبريسنس، اللي بتشتغل على الكاف سنتر وتعمل توقيف للكحة. بالنسبة للجرعة ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم، او ممكن نصرف له تابلت اقراص مثل السيليجون، والجرعة بتكون قرص واحد 3 مرات في اليوم. فلو شخص كبير في السن وعنده كحة بلغم، فأنت تسأله بعض الأسئلة وتستنتج العلاج المناسب. طيب ممكن نصرف له مذيب بلغم مثل بايسولفون، برونكوبرو، ميوكوسول، أو ممكن نصرف له مذيب بلغم مع موسع شعب هوائية مثل الميكوفيلين، أو ممكن نصرف له طارد بلغم مع مهدئ للسعال مثل التوسيكان، والتوسيكان هذا بينفع الكحة البلغم دون بلغم. أو ممكن نصرف له مذيب بلغم مع طارد بلغم مع مهدئ شعب هوائية مثل الأولفنت والفاركوسولفين. أو ممكن مذيب بلغم مع طارد بلغم مع مهدئ حساسية مثل الأرتولاسولف، وهذا منه شراب وأقراص. طبعا الجرعة بتكون ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم. أو ممكن نصرف له أقراص مثل ميوكوتيكو بتركيز 150 بتركيز 300، ميوكو اس ار، مينوفيلين اس ار، ميوكوسول، بايسولفون، فاركوسولفين. والجرعة بالنسبة للجرعة اللي هو بتركيز 150 بتكون 3 مرات في اليوم، واللي بتركيز 300 بتكون مرة واحدة في اليوم. أو ممكن نصرف له فوار مثل الأسيتيل سيستين، وهذا موجود في الصيدلية بتركيزين، تركيز 200 وتركيز 600. جرعة اللي هو تركيز 200 بياخذ 3 مرات في اليوم. أما بالنسبة لتركيز 600 بياخذ مرة واحدة في اليوم، طبعا في نص كوب ماء. طيب أو ممكن نصرف له حقن مثل الباي سولفون. طيب لو جالك طفل الصيدلية عمره من سنتين ل 12 سنة وعنده كحة جافة، بنصرف له نفس أدوية الشراب اللي كنا نستخدمها مع الكبار مثل النوتيسول والكوديلار، لكن هنا الجرعة بتختلف، يعني بتكون مرة إلى مرتين في اليوم. طيب لو كحة ببلغم، بنصرف له نفس أدوية الشراب اللي كنا نستخدمها مع الكبار لكن بجرعات مختلفة، وهذه الأدوية نفس الأوبليكس، ميكوسول، برونكشكم. طيب بالنسبة للكحة الجافة عند الرضيع لأقل من سنتين، هنا ممكن نصرف له دروبس أي نقاط مثل السيليجون، والجرعة بتكون من 3 إلى 8 نقاط 3 مرات في اليوم. أو ممكن نصرف له سوبوزيتوريز تحاميل مثل السيليجون، والجرعة بتكون على حسب العمر. مثلا
رضيع عمره من سنة إلى من سنة إلى سنة ونص، هنا بنصرف له نص تحميلة 3 مرات في اليوم. أما لو عمره سنتين هنا نصرف له تحميلة كاملة 3 مرات في اليوم. أما بالنسبة للكحة الذي هي مع بلغم بالرضيع، بنصرف له دروبس مثل الأمبروكسول، والجرعة بتكون 5 دروب 3 مرات في اليوم. أو ممكن نصرف له تحميلة سوبوسيتوريز مثل الريكتوبلكس والمينوفيلين، وبتكون تحميلة 3 مرات في اليوم. الآن ننتقل إلى الحالات الذي أنت لازم تحولها إلى الطبيب. من ضمن هذه الحالات inflammation with increased temperature، في حالة كان وجود هناك التهاب مع ارتفاع في درجة الحرارة. في حالة لم يستفيد المريض من الأوتوسي الذي أنت صرفتها. في حالة وجود دم مع السعال exist of the blood. أيضا هناك حالات أخرى يجب أن تحولها إلى الطبيب. في حالة استمر لفترة طويلة، السعال هذا استمر لفترة طويلة قد تكون أكثر من أسبوع. إذا لم يتحسن المريض قلناها تحسن المريض من الأدوية الأوتوسي. كذلك في حالة كان هناك ضيق تنفس شديد، أو قد يكون السعال بسبب استخدام أدوية الضغط الذي قد تسبب إدراي كاف.